গৰম খোৱা চুৰ হৈছে যে সময় মানুহ দুবাৰ খালে গান বচাইছে লাষ্টমত ৰেডি কৰিছ আর মানুষ তো খালি আগুন লুক্কা ভরে গরম বৃষ্টি আগুন ভরে মানুষের গরম দাঁড়তে পারছে না দৌড়াই মেঘর শাখার তোলে সারা মানুষ জমি গেছে আল্লাহ আগুগুলি তুপ করে দিয়েছে তুপ করার বাদে আসমান মেঘর তোমার আগুনে ঘুরি নিস

লগাই আছিলাম গৈছো আৰু পোক পাৰ সময় নাথ কৈলা আৰু অলপ যেনে আহিছে আমি দৰাই দাদী আজি দাদাজি যা নিকিটা অৱস্থা নাতি থোৱা

multim-b Луд إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال والطعام والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهل وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر يا الله من لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الشراط المستقيم شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لك <تسجيل> صبرك ورفعنا عنك بذرك الذي ينقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانسب والى ربك فارمد الله اكبر

السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة ما تهللت كثير السالمين فرحا بهذا اليوم المبين. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الامانة. ما خرجوا من صلاة العيد <تسجد> رافعين أسرة بالتهنيف والتهليل والتكليف الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله العام ما أسرعوا إلى قاتل الله وأخرجوا من فضل أموالهم بكرة على اليتيم والمساكين والغفير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر إلا العام الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا فسبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله المتجلي برحمته العباد القريب من أهل محبته ووداده واشهد ان لا اله الا الله يغفر الذنوب ويؤتي كل سائل ما صال وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله إن يومكم هذا يوم شهور لمن صحت نيته بصيامه وقيامه ويوم أخذ وَيِّسَانِ لمن أفاهم من أفاهم وأحسن إلى من أسى وأصلى بين الأنام هذا يوم عيد ولكن العيد إلى من تمسك بالدين هذا يوم البلاء والنجاه وعيد للأبرار وعيد للأجار يتجلى المولى على المخلصين بمزيد الإنام ينظر إلى أهل الصدق والوفاء والمودة والمحبة ينظر في من تاب وراقب في السر والعلانية ربه ينظر في من تغافل عن وجوب الناس وتنفى لعيوب نفسه ويغفر في من تحرى قلبه من الهبت والعساد وتأدب بأدب الإسلام ليس العيد لمن أكل ولا ولبس الجديد إنما العيد لمن خاف يوم الوعيد فاعتبروا يا أولي العلم والملائكة أين من كان معكم في العيد الماضي أفناهم الزمان لا يعودون في حين وزمان فاعتبروا يا أولي الألباب ولا تساهلوا بالأعداء صدقة الفكر فإنها كفارة الصوم والأبدان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من سام رمضان ثم أتبعه ستا من الشوال فكأنما سام الدهر كله ولا تنسوا الموت فإنه قال كل من علي فإن كل من علي فاني ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر العكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم <applause> الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين இன்னுமிக்க يَا يَا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم على سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزايد الأواب الناطق بالحق والصواب سيدنا عمر بن الخطاب وعلى كامل الحياء والإيقان سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولدي السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما فاطمة الزهراء وعلى عمه الشريفين المكرمين المنزهين من الدناس والأرداس سيدنا حمزة وسيدنا عباس رضي الله تعالى عنهم اجمعين وعلى تمام الاشارة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين الى يوم الدين وعلى جميع الصحابة والتابعين وعلى ازواجه الطاهرات فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل اهل بيتي كسفينة نوح من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم واذا قال صلى الله عليه وسلم اصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم الله الله في اصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدهم فمن أحبهم فَبِحُبِّيَ أحبهم ومن أبغضهم فبكبه أبغضهم <applause> اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانجز وعدك وكان حقا علينا نشر المؤمنين ربنا آتنا في الدنيا سنة وفي الآخرة سنة وقنا عذاب النار اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وافنا قبل ذلك ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة في السر والعلن وعليكم بالسنة وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وابقوا عليها ولا يقصد قوم يذكرون الله إلا هَفَّتْهُمُ الملائكة وغشيتهم الرحمة فاذكروا الله يذكركم وهو يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأزوج الله وأمة